عندك 5 ملايين. عندي 5 ملايين. عندك 5 ملايين. عندي 5 ملايين. ارواح اخويا، هاي على المباشر وجات مفاجاه، ارواح دير خروف، هات 5 ملايين ها قدام الناس الكل وعقبها تلفزيون. ارواح، هاي على شوف بلادية. هذه كلمة قلت احنا في رجال، هاو راح يشري خروف ب5 ملايين، مازالت كاين الرحمه. هاي طفله، واروح صور كيفاه تروح بيها على المباشر. بلاش تروح، هاي هذيك، بلاش تروح، هاي هاي هاي. اروح وراه، هاو الخروف تاعك. شكرا عم. هاو الخروف تاعك، وين راح بابا؟ يبارك. هاو الخروف تاعك. ربي يبارك. هاو كلش على المباشر اخويا، هاي. رضيتي بيها الفحله؟ رضيتي بيها؟ فيها خويا. هاي. خويا، وعلاه تبكي؟ وعيب والله، عيب هذيك، والله عيب والله. لا، دموع الفرحة دي، الفرحانه دي. هاي هاو الخروف تاعك، هاو راح هاي كلش على المباشر. اسمع اسمع، الجزائري مازال فيه الخير. شوف، ربي يعيش وربي يعطيه ما يتمنى، ربي يعيش لاولاده، ربي يعاون، ربي يعطيه ما يتمنى في الوقت هذا. سلمي يا عم. هاي راحي راحي، ما تكلميش عليا، راحي مول الرزق، راحي ربي، راحي ربي يسهل.